Salam alaikum, إذا ندوزو la série d'exercices في le cours des solutions électrolytiques et concentration. Alors بالنسبة لهاد la série d'exercices راه فيها 8 ديال les exercices حاولوا تخدموهم. غادي نحطها لكم في الانستغرام وغادي تلقاوها sous forme de PDF la description. إذا نبداو بالexercice 1. Alors في l'exercice 1 عطاوني لي كومبوزي يعني لي نون دي كومبوزي يونيك وطلبوا منا لا فورمول. الوغ علاش اختاريت هذا التمرين هو الاول؟ لان بويسك حنا كنخدموا بدي كومبوزي يونيك الوغ خصنا نعرفوا كيفاش نسميوهم يعني لا نومونكلاتور ديال هاد لي كومبوزي انطلاقا من لا فورمول ولا العكس يعني تكون عندي لا فورمول كيفاش نعطي الاسم ديال هاد لو كومبوزي يونيك. Alors, donnez la formule statique les équations de dissolution de l'eau des composés ioniques suivants. Alors, هنا عطيتكم بعض القواعد اللي خصكم تكونوا عارفينهم. بالنسبه لو نون دان كومبوزي ايونيك ديما كنبداو بلانيون عاد الكاتيون. Alors, بالنسبه لو سولفات دو زنك واخا كون ما عطاونيش هاد لي سامبول غادي نعرف بان هاد ليون سولفات راه هو واحد ليون اللي هو نيجاتيف يعني سي ان انيون. بالنسبه ليون دو زنك سي ان كاتيون يعني ديما كنبداو بلانيون عاد الكاتيون. بالنسبه لا فورمول دان كومبوزي ايونيك ديما كنبداو بالكاتيون عاد لانيون يعني فاش كنكتب لا فورمول كيكون الكاتيون يعني لو سامبول دو كاتيون هو الاول عاد لو سامبول دانيون وخاص يكونوا لا سوم دي شارج دي زيون يعني دي كاتيون اي دي زانيون اي ايغال زيرو يعني الا جمعنا لي شارج ديال لي كاتيون مع لي زانيون خص يعطينا زيرو لان قلنا في الدرس بان هاد لي كومبوزي ايونيك sont électriquement neutres يعني دائما لي شارج ديال لي كاتيون لي زانيون مناش كيتكونوا هاد لي كومبوزي ايونيك الا جمعناهم خص تعطينا زيرو. نبداو المثال الاول دو سولفات دو زنك. الوغ بالنسبه لو سولفات دو زنك عطاوني لي زيون مناش كيتكون الوغ كنبدا بلي كاتيون سي زد ان 2 بلس وكاين وكيتكون من دي زانيون اس او 4 2 موان. Alors كنشوف لي شارج هنايا عندي دو شارج بوزيتيف و دو شارج نيجاتيف يعني لا سوم ايت ايغال زيرو وبالتالي كنكتب لا فورمول. الوغ بالنسبه لا فورمول ستاتيك ما كنبينوش فيها لي شارج الوغ غادي تكون لا فورمول ستاتيك سي زد ان اس او 4. ندوزو ليكواسيون دو ديسوليسيون دو لو يعني الا ذوبنا هاد لو كومبوزي ايونيك في الماء كيتفككوا هاد لي كاتيون اي لي زانيون. Alors كتعطيني Zn2 plus AQ يعني هاد لي زيون هيدراتي دايرين بدي موليكول دو بلس SO4 2 AQ ودائما تحقق بان هاد لا سوليوشن اي نوتر يعني الا جمعت لي شارج بوزيتيف مع لي شارج نيجاتيف يعطيني زيرو. ندوزو سولفات دالومنيوم. بالنسبه لهاد لو كومبوزي يونيك كيتكون من لي زيون دالومنيوم Al3+ ومن لي زيون دو سولفات SO4 2 Alors بالنسبه لي شارج هنا كنشوف 3 شارج بوزيتيف وهنا 2 شارج نيجاتيف يعني الا بغينا لا سوم ديال هاد لي شارج يكون زيرو الوغ هنايا كنضربو في 2 غادي يكون عندي 6 شارج بوزيتيف وهنا غادي نضربو في 3 باش يكونوا عندي 6 شارج نيجاتيف. الوغ بور لا فورمول ستاتيك غادي يكون سي Al2 الوغ هاد 2 هي اللي كنردوها هنايا كوم انديس SO4 اذا هاد 3 غادي نديرها هنايا. الا ما بغيتش ندوز من هاد المرحله غير من انطلاقا من هاد لي شارج الوغ هاد دو شارج نيجاتيف هاد دو غادي ترجع للالومنيوم يعني غادي نلقاو في لا فورمول ستاتيك Al2 هاد 3 هاد لي شارج بوزيتيف هنايا هاد لو نومبر 3 غادي يكون حدا SO4 يعني غتكون عندي SO4 3 يعني كنكروازي هاد لو نومبر ديال لي شارج. ندوزو ليكواسيون دو ديسوليوشن. الوغ بالنسبه ليكواسيون دو ديسوليوشن راها سهله عندي Al2 SO4 غير نكون عارفه لا فورمول. الوغ هنا غادي تعطيني Al3 plus AQ plus SO4 2 AQ ونبين يعني هاد لي شارج لا سوم دي شارج ايت ايغال زيرو يعني هنايا سي 2 هاد 2 اللي هنا هي اللي غنجيبها هنايا وهنايا سي 3. الوغ هذه هي ليكواسيون دو ديسوليسيون دائما تاكد بان لا سوليوشن اي نوتر.
même chose بالنسبة les autres composés ioniques. حاولوا تكتبوا la formule statique ou les équations de dissolution. Dessus l'exercice 2, on fait dissoudre 17,1 g de sulfate d'aluminium هو اللي عاد دابا شفناه dans 250 ml d'eau. Préciser les trois étapes de cette dissolution. Alors, le cours, la dissolution qui connaît trois étapes. Première étape, c'est la dissociation des ions de sulfate d'aluminium. Le composé de sulfate d'aluminium qui est les ions. La deuxième étape, c'est la solvatation. Les ions de sulfate d'aluminium qui sont hydratés, d'ailleurs des molécules d'eau. L'étape l'hydratation. La dernière étape, c'est la dispersion. Les ions de sulfate d'aluminium se dispersent dans la solution. كينتشروا في la solution. اللي كيعطينا واحد la solution homogène اللي كيتكون من هاد les ions hydratés. هادشي راه هضرنا عليه في le cours. Alors de écrire l'équation de dissolution. Alors بالنسبة l'équation de dissolution راه درناها في l'exercice 1. Alors la dissolution ديال هاد le composé ionique de l'eau كيعطينا les cations Al3 plus Aq plus les anions SO4 ضروري ندير هاد الرمز باش نبين بان هاد les ions sont des ions hydratés. Alors بالنسبة les charges هنا عندي 3 charges positives هنا 2 charges négatives. Alors هنايا غادي نضرب في 2 باش يوليو عندي 6 charges positives وهنا غادي نضربو في 3 باش يوليو عندي 6 charges négatives. 3. Quelle est la masse molaire du sulfate d'aluminium? Alors pour la masse molaire, il y a 2, يعني عندي 2 atomes d'aluminium. Alors 2 fois la masse molaire ديال l'aluminium. Alors SO4 وعندي هنايا هاد 3. هاد 3 راه على هاد لا موليكول كاملة. وبالتالي شحال عندي من اتوم دو سوفر؟ كاين 3. ومن اتوم d'oxygène alors كاين 4 fois 3 كنضربوها في هاد 3 هادي. Alors c'est 12 fois 16 لأن la masse molaire d'oxygène هي 16. لو كنجمعوا هاد لي ماس مولير راه عطاوهم لينا هنايا وكنلقاو لا ماس مولير ديال هاد لو كومبوزي ايونيك سي 342 غرام par mol. 4. Calculer la concentration de soluté apportée. Alors بالنسبة للسوليتي هنايا المذاب هو هاد لو سلفات d'aluminium. Alors بالنسبة la concentration de sulfate d'aluminium c'est la quantité de matière ديال هاد لو سوليتي divisé par le volume de la solution. لو ما عنديش انا لا كونتيتي د ماتيير غادي نعوضها بلا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير ديال لو سوليتي وعاد نضرب في لو فوليوم ديال لا سوليوشن. الو عندي لا ماس سي 17.1 غرام. لا ماس مولير سي 300 هي اللي حسبتها هنايا 342 غرام بار مول. وبالنسبه لو فوليوم غادي نحولو لتر سي 0.25 لتر. الوغ كنلقى لا كونسونطراسيون دو سوليتي سي 0.2 مول بار لتر. 5. Calculer la concentration molaire volumique de chaque espèce d'ion dans la solution. Alors, بالنسبة لهاد la concentration effective, اللي كنسميوها la concentration effective ديال Al3+, يعني la quantité de matière ديال هاد les ions في هاد la solution. Alors, باش نحسبوها عندها علاقة مع هاد la concentration de solidité. بالنسبة ل Al3+, إذا كنكتب سي لا كونسونطراسيون دو سوليتي وكنضرب في هاد لو كويفيسيون. الوغ سي 2 فوا لا كونسونطراسيون دو سوليتي. منين جاتنا هاد لا ريلاسيون هادي من لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ لا كونسونطراسيون افيكتيف دو Al3+ هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال Al3+ ديفيزي بار لو فوليوم و لا كونتيتي دو ماتيير هي لا كونتيتي دو ماتيير دو سوليتي فوا 2. وبالتالي كنلقاو هاد العلاقه هادي. Alors c'est 2 fois 0,02 c'est 0,4 mol par litre. بالنسبة la concentration effective de SO4 alors كنضرب هنايا في هاد لو كويفيسيون اللي حدا SO4 c'est 3 fois la concentration ديال هاد لو سوليتي c'est 3 fois 0,2 mol par litre اللي غتعطينا 0,6 mol par litre. الوغ عاودوا هاد التمرين وحاولوا تخدموا لي زيكزارسيس الاخرين اللي غادي نشوفوا فيهم دي ميلونج.